السلام عليكم حبايبنا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. الوصفة اليوم راح تكون عن طريقة عمل المحشي السوري على الطريقة اللادقانية الساحلية. محشي الكوسة. شايفين حبايبنا؟ يلا هلا نروح مع بعض حتى نشوف المكونات وطريقة التحضير. اول شي حبايبنا، مثل ما شايفين انا عندي هون تقريبا كيلو كوسة. مثل ما شايفين جفتهم وصاروا تمام ونشفهم كتير سهل، وانا عملت فيديو عن محاشي من قبل، فحبيت شارككم بهالمحشي الكوسة لليوم. وعندي كمان رز، نص كيلو رز، حطيت له معلقتين كبار سمن حيواني مثل ما شايفين. الرز طبعا غسلته مرتين وصفيته. هاي النوعية من السمن كتير كتير تعطي طعم رائع بالمحشي. هلا رح تبل الرز اللي عندي هون معلقة صغيرة بصل مجفف، وعندي كمان معلقة صغيرة توم مجفف، وعندي معلقة كبيرة عصفر بلدي شغل لاذقية. بفركن هيك شوي وبحطهم فوق الرز. وعندي كمان حبايبنا معلقة صغيرة نعناع يابس، ومعلقة صغيرة ملح. هذه هي كل البهارات اللازمة مشان نتبل الرز. بخلطهم هيك كتير منيح مع بعض مشان يتجانسوا وياخدوا من طعم بعض. عندي كمان هون سن توم، كمان التوم بيعطي طعم كتير طيب بالمحشي. والتوم حسب الرغبة طبعا. بحرك كمان كتير منيح مثل ما شايفين. وعندي كمان حبايبنا لحمة ناعمة كانت متلجة، بس انا دوبتها وصارت بهالشكل هذا. هلا راح احط شوي، ما راح احطهم كلهم، بعدين بصير المحشي من جوا قاسي. يعني بحط تقريبا 50-60 غرام لحدود 100 غرام لحمة، وفتتهم هيك بهالشكل مشان تكون قطعة اللحمة صغيرة. هلا حبايبنا راح اخلط اللحمة مع الرز كتير منيح بهالشكل مثل ما شايفين. ريحة السمن الحيواني بتاخد العقل. هلا حبايبنا الرز المحشي صار عندي جاهز. راح انتقل معكم هلا للمرحلة اللي بعد هاي، وهي طريقة حشي الكوسة. انا عندي هون الكوسة نجفتهم وصاروا معي بهالشكل هذا، ونشفهم كتير سهل. وانا عملت فيديو مثل ما قلت لكم سابق عن المحاشي، ورجيتكم كيف بينجفوا الكوسة والباذنجان. بعبي الكوساية تقريبا 3/4، ما بمليها للاخر بعدين ما بيستوي الرز معكم. شايفين حشية كتير سهل. ومشان نعرف عيار الرز بقلب الكوساية بنحط اصبعتنا اول عقدة من اصبعها، اذا لقت بالرز بتكون كمية الرز بقلب الكوساية كتير منيح. هلا حبايبنا راح احشي كل الكوسايات اللي عندي، وبرجع لكم بالمرحلة اللي بعد هاي. ومثل ما شايفين حبايب قلبي انا خلصت حشي كل كمية الكوسة اللي عندي، صاروا معي بهالشكل هذا مثل ما شايفين. هلا راح اعمل الصوص اللي بدي احطه فوق محشي الكوسة. عندي انا هون علبة مية بندورة بتطلع 500 غرام، راح فضيها بنفس الصحن تبع الرز. وراح احط كمان علبة مي نفس كمية مية بندورة. وعندي كمان نعناع يابس راح احط معلقة صغيرة.
وراح احط كمان تقريبا معلقة صغيرة بصل مجفف ومعلقة صغيرة توم مجفف. وراح احط معلقة صغيرة ملح. الملح زيادة ناقص حسب الرغبة. وراح احط كمان نص كباية صغيرة زيت زيتون. وبخلط هالمكونات مع بعض كتير كتير منيح. هلا حبايبنا بحط كباية كبيرة مي فوق الصوص وبحركن كمان، واذا محتاجة مي كمان راح احط لها. مثل ما شايفين الصوص تبع المحشي صار عندي جاهز. بنتقل معكم للمرحلة اللي بعد هاي. هلا حبايبنا مثل ما شايفين انا عندي هون طنجرة، رح ستف بقلب الطنجرة محشي الكوسة بهالشكل هذا مثل ما شايفين. وهلا رح احط فوق منهم صوص البندورة، رح فضيهم كلياتهم. ومن بعد ما حطيت الصوص حبايبنا رح احط كمان كباية كبيرة مي. وهلا بجيب صحن بحطه فوق المحشيات مشان لما تغلي المي ما يتحركوا ويطلع الرز منهم. ثبته كتير منيح مثل ما شايفين. وهلا باخد طنجرة وبحطها على الغاز وبيكون النار قوية بالبداية، بس نشوف المي عم تغلي وتبقبق منضعف الغاز لآخر شي. وراح اعطيها حبايبنا تقريبا 50 دقيقة وبرجع لكم ان شاء الله بالمرحلة اللي بعد هاي. وهلا حبايبنا مثل ما شايفين بعد مرور تقريبا 40 دقيقة على طنجرة المحشي وهي على الغاز صاروا معي بهالشكل مثل ما شايفين، والصوص عم يغلي وقربوا يستووا المحشيات. شايفين حبايبنا منظر وريحة غير شكل. هلا بغطيها وبستنى عليها كمان تقريبا 10 دقايق وبرجع لكم ان شاء الله بمرحلة التقديم. مثل ما شايفين حبايبنا وصلت معكم لمرحلة تقديم المحشي، محشي الكوسة السوري على الطريقة اللادقانية. صار معي بهالشكل الرائع مثل ما شايفين. هلا قبل ما افضي المحشي بالجاط رح فضي الصوص تبع المحشي مثل ما شايفين. هذا الصوص كتير طيب بتاكلوه مع المحشي. وهلا يا حبايب قلبي رح فضي هالمحشيات بقلب الجاط مثل ما شايفين. سخنين نار وريحتهم بتاخد العقل واكيد طعمتهم غير شكل ومستويين على الاخر. وعندي كمان حبايبي هون فليفلة خضرة حدة كتير طيبة مع المحاشي. وهلا حبايبنا مثل ما شايفين انا وصلت معكم لنهاية وصفتنا اليوم، وصفة المحشي السوري على الطريقة اللدقانية، محشي الكوسة. صار معي بهالشكل ريحة وطعم غير شكل. فبتمنى اذا عجبتكم الوصفة اليوم ما تنسوني من اللايك والشير للفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس مشان يوصلكم كل جديد. كان معكم شيف جمال من مطبخ وحلويات لبديسة. الى اللقاء بحلقة جديدة ووصفة جديدة، والسلام عليكم.